نسمع كثيرا هذا المصطلح، كل ما نعرف عنه أنه فكر سيء، لكن ماذا يعني بالضبط؟ باختصار شديد هو الولاء للوطن، الولاء الأعمى للزعيم. لكن قد تختلط الأمور لدى البعض، فالكثيرون لا يميزون بين الفاشية والشيوعية، مما لا شك فيه أن هناك أوجه تشابه ظاهري بين الفكرتين، لكنهما يختلفان جوهريا. كلا الفكرتين يمتازان بالشمولية، أي تحكم الزعيم والحكومة في المجتمع، كلاهما نظامان عسكريان. أما بالنسبة للاختلافات، فالشيوعية تحاول إيصال فكرها لكافة أرجاء المعمورة، في حين أن الفاشية تحاول أن ترسخ حدود الوطن. أحد أبرز وجوه الفاشية هو هذا الرجل بنيتو موسوليني، أو كما يعرف بالقائد الدوتشي. كان في فترة الحرب العالمية الأولى ضابطا في الجيش الإيطالي، وقد انضم حينها إلى الحزب الاشتراكي، لكن مع انتهاء الحرب ومع ما رآه من خداع من قبل دول التحالف، حيث لم تحظى إيطاليا بشيء، قرر حينها تأسيس الحزب الوطني الفاشي، حيث كان جل اهتمامه هو رد الاعتبار لما يراه إهانة لبلده. كان هذا عام 1919. ليس هذا فحسب، بل كان أيضا يدعي أنه القيصر الجديد، حيث أراد استعادة أمجاد روما القديمة، لذلك حظي بدعم شعبي واسع. استغل الأزمة الاقتصادية التي وقعت فيها الحكومة ليقوم موسوليني وأنصاره بالزحف على روما عام 1922 من أجل مطالبة الملك فيكتور عمانويل بالإصلاحات، وارتدى أنصاره حينها القمصان السوداء. هذه القمصان أصبحت لاحقا رمزا للحركة الفاشية. أسباب نجاح الحركة الفاشية: اقتصاد منهار، الخوف من المد الشيوعي. بعد تجربة الانقلاب واغتيال القيصر الروسي، أصبح الملوك في أوروبا في خوف من تكرار هذه التجربة، لذلك حين رأى ملك إيطاليا في موسوليني الإصرار والاندفاع، لم يرغب في معارضته لكي لا يتلقى نفس مصير نيكولاس الثاني. لم يكن لحركة الفاشية أن تنجح أو تتلقى الشرعية لولا مباركة أكبر مؤسسة دينية، ألا وهي الفاتيكان. حصل هذا عام 1929 عندما عقد الطرفان اتفاقية ما زالت بعض بنودها قائمة لحد اليوم، إذ أعطى موسوليني للفاتيكان اعترافا على قيامها كدولة، وكذلك تقديم بعض التعويضات المالية على أن تقوم الفاتيكان بمباركة الحركة والدفاع عنها. نأتي الآن إلى حركة فاشية من نوع آخر، ألا وهي النازية. الحركة النازية في ألمانيا ليست مختلفة كثيرا عن قرينتها في إيطاليا، حيث النظام العسكري وكذلك اتخاذ الزعيم كرمز، لكن الاختلاف الجوهري هنا هو الادعاء بتفوق عرق من البشر على الآخر، وبذلك يجب أن تكون باقي الأعراق تخدم العرق الآري. وما يميز هذا العرق هو الشعر الأشقر والعيون الزرقاء. الكل يعرف هذا الشارب، إنه أدولف هتلر زعيم الحزب النازي. كان ضابطا في الجيش الألماني في الحرب العالمية الأولى، وبعد الهزيمة المرة واضطرار ألمانيا لتقديم تنازلات مهينة في معاهدة فرساي عام 1919، كان من أكثر الذين امتعضوا من إذلال بلده بهذا الشكل، لذلك انضم حينها إلى الحزب الوطني الاشتراكي، والذي يسمى باختصار بالنازية. صعد بسرعة في مراتب الحزب لكي يترأس، ويطلق عليه لقب الفهرر أو القائد. وبعد نجاح حركة القمصان السوداء في إيطاليا، حاول الحزب النازي بحركة مشابهة في ألمانيا، لكنه كان انقلابا أكثر مما كان احتجاجا، سمي بانقلاب بيرهول. قد حصل عام 1923 فشل الانقلاب، وألقي القبض على أعضاء الحزب. حكم على هتلر بالسجن 5 سنوات، على الرغم من أن ما قام به يعتبر خيانة عظمى وكان يستحق الإعدام. خدم 9 أشهر فقط، ومن ثم أطلق سراحه. بعد السجن مباشرة أصدر كتابه الشهير كفاحي، والذي يعتبر كخارطة طريق لنظام حكم، وأهم ما جاء فيه هو إلقاء لوم على اليهود على ما حصل لهم طوال تلك السنوات. فاز حزبه في انتخابات عام 1932. أسباب نجاح الحركة النازية: وكما في إيطاليا كذلك، فإن الأزمة الاقتصادية التي ضربت الولايات المتحدة عام 1930 أثرت كثيرا على استقرار ألمانيا، لأن الأخيرة كانت تتلقى المساعدات، وكذلك الخوف من نجاح المد الشيوعي في ألمانيا. من أهم أعمال هتلر تأسيس الشرطة السرية جوستافو، عسكرة الشعب والخدمة الإلزامية في الجيش، حملة حرق الكتب المناظرة للفكر العنصري، قانون نورنبرغ لتصفية اليهود. اليوم لا توجد حركة فاشية رسمية معترف بها، لكنها موجودة في عدة مجتمعات غربية. أهم مشاكلها مواجهة الهجرة والحرص على بقاء مجتمعاتهم يسودها العرق الأبيض.